La ministre سليمة سواكري، c'est la première fois ما نهضرش معاها قبل compétition. قلتها لها، قلت لها شوفي ما هضرتش معاك خسرت. Non non non، ماشي بصح quand même، بصح même هي علاش كي نقول لك علاش جاتني قالت لي، elle m'a dit la même chose، قالت لي ما لازمش، ماشي ما لازمش تفرحي بزاف بهاد la médaille parce que انت t'es championne et tu restes toujours une championne لينا. OK، هذه هي، ان شاء الله اللي جاي احلى.